اختتم اليوم وزير الخارجية المصري سامح شكري زيارته لألمانيا، حيث استحوذ الملف الاقتصادي على مساحة كبيرة بجانب المحادثات السياسية، حيث التقى في اليوم الثاني بوزير النقل الألماني ألكسندر دوبرينت. مباحثات كانت مثمرة، تناولت مع وزير النقل الألماني مجالات التعاون المختلفة. وزارة النقل أيضا مسؤولة عن الخطط المساهمة في المشاريع التنموية الكبرى، مشاريع البنية الأساسية، والتنسيق مع الشركات الألمانية في هذا الصدد. تحدثنا بالطبع عن موضوعات المتصلة بالسياحة في مصر وتأمين المطارات المصرية. الملف الاقتصادي تصدر جدول أعمال الوزير المصري والوفد المرافق له، حيث عقد اجتماع مغلق مع رئيس شركة سيمنز، فضلا عن اجتماع موسع مع أعضاء شركة سيمنز للاتفاق على آليات تفعيل التعاون المصري الألماني، الذي يعد التعاون الأهم والأكبر لمصر وألمانيا في مجال الطاقة. Der Bau der Kraftwerke hat ja schon begonnen. Also in Benisuef kann man schon sehen, wie der ganze Platz wächst. Das ist ein großes Areal. Es werden ja die größten Kraftwerke der Welt, die dort gebaut werden. Insofern hat die Aktivität schon begonnen, die immer auch Arbeitsplätze, auch lokale Arbeitsplätze mit sich bringt. Das wird sich weiter verstärken. Wir werden in den nächsten Monaten in einem Konzept, das wir nennen Train the Trainer, das Kernteam, das dann diese Kraftwerke auch betreiben wird, hier in Deutschland ausbilden. ولم تخلو الزيارة من لقاءات سياسية مع أعضاء البرلمان الألماني البوندستاغ ورئيس لجنة العلاقات الخارجية بالبرلمان الألماني. Wir haben sehr intensiv zunächst auch unter vier Augen über die außen- und sicherheitspolitische Situation in der Region gesprochen. Es war ein sehr offenes Gespräch, ein vertrauliches Gespräch. Europa und Deutschland nimmt die Region des Mittleren und Nahen Ostens mit zunehmendem Bewusstsein wahr. Es ist unsere Nachbarregion und die Unsicherheiten, Krieg und Terror, die dort herrschen, Flüchtlinge, die vor Krieg und Terror fliehen, bringen uns näher zusammen. Und wir sind davon überzeugt, dass wir auf dem Gebiet der Außen- und Sicherheitspolitik mit Ägypten enger kooperieren können. تتمتع كل من ألمانيا ومصر بثقل سياسي لا يستهان به في شتى المحافل الدولية، فيما تعد مصر الشريك الاستراتيجي الهام لألمانيا في منطقة الشرق الأوسط. وفد اقتصادي ألماني يزور مصر الربيع القادم، ورغبة مشتركة في دفع الاستثمارات الألمانية إلى مصر، تعاون في مجال الطاقة والكهرباء والنقل، فضلا عن توافق في الرؤى السياسية بين محور الشرق الأوسط وقاطرة الاتحاد الأوروبي. من داخل وزارة النقل الألمانية، إيمان البكري، النيل الأخبار، برلين. وفد اقتصادي يزور مصر الربيع القادم، ورغبة مشتركة في دفع الاستثمارات الألمانية إلى مصر، تعاون في مجال الطاقة والنقل والكهرباء، فضلا عن توافق في الرؤى السياسية بين محور الشرق الأوسط وقاطرة الاتحاد الأوروبي. من داخل وزارة النقل الألمانية، إيمان البكري، التلفزيون المصري، برلين.